les 6 mois الاولانيين نتاع ال grossesse نتاعي، العرفة كانت ياسر محلاها. حتى كي انا عملت menace وقعدت في الدار، elle n'était pas contre. عطاتني من بعد كي رجعت بيرو مرتاح، و normalement هذاك ال norme. كي باش نبدل stage ونمشي ل stage جديد، vu que انا je vais accoucher وكل، قعدت لوج في مستوصف باش كي نخرج انا maternité نتاعي ما نضرش صحابي وما نضرش chef service وما نضرش service وما يقعدش service يخدم en sous-effectif و bla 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 bla، الحاجات اللي كسرونا بهم ريوسنا، اللي خليهم يعطيو فينا في non validé، vu que تونس الكلها elle est en sous-effectif. مشيت شفت مستوصف قريب فيه médecin généraliste. مشيت له قبل ال choix بجمعتين وانا وقتها حبلة في ال sixième. دخلت للبيرو، قلت له باش نجي نخدم معاك كان حب ربي. قال لي لا. قلت له سامحني. قال لي لا، انا ما نخدمش معايا نساء حباله. انا مازلت مصدومة من الجمله، وهو قال لي انت غدوه تجي تخدم، تشوف زوز ولا ثلاثة مرضى، ومن بعد تقول لي راني نتوحم، تمشي ترد، ومن بعد تجي تشوف deux ولا trois malades، تعمل malaise وتمشي تروح، وبعد ولدت باش نقعد شهري، ومن بعد باش نرضع، ومن بعد ولدي سخن، ولدي درا شنو. حاسيلو يحاسب فيا انا باش نتكلم هكا. قال لي وفات المقابله. قلت له دكتور، راهو c'est pas une interview، معناها مني جيت باش نخدم في ال société نتاعك باش تقول لي وفات المقابله، تفضل سامحني البرا، راهو حقي، معناها نجم نعمل choix. قال لي OK، حقك حقك، برا انت لل fac عامل choix نتاعك واجا اخدم لهنا وتو تشوف ماكش باش تاخذ ال maternité نتاعك، وكان خذيتها انا راني je valide les stages وباش نعطيك stage non validé. تصدمت، روحت نبكي. من بعد مشيت CSP واحد اخر، خذيت les 2 mois نتاعي. هبط القانون نتاع انه ال maternité ولا 3 mois وتنجم تاخذ 15 jours. رجعت بعد les 3 mois هذوك، قالت باش نعطيكم stage non validé. انا وي معايا، قالت لي على خاطر un passage de 6 mois، انت قعدت في 3 mois و validation تاعي تو ما مشيتش لل fac، وانا ما نعرفش روحي est-ce que عندي stage validé ولا stage non validé، rien que خديت ال maternité نتاعي.